آه! أي بابا! أي بابا! أقف الآن في حي كاريزان أمام أحد المنازل، وهو حي سكني مكتظ بمدينة أربيل، بعيد كل البعد عن أي دوائر حكومية أو حتى مقار دبلوماسية دولية. هذا الحي هو حي مدني بالكامل، وكل السكان الذين يقطنوه هم مواطنين من أبناء مدينة أربيل وباقي المحافظات العراقية. تعرض هذا المنزل لسقوط طائرة مسيرة صباح هذا اليوم أعلى المنزل، مما تسبب بأضرار فادحة. تقول السلطات في مدينة أربيل إن عدد الهجمات وصل إلى نحو 588 هجمة وأكثر بالطائرات المسيرة والصواريخ، لكن غالبية هذه الهجمات تم تحديدها. بالنسبة لباقي التفاصيل الخاصة بعمليات الاستهداف، فإن أربيل كانت لها الحصة الأكبر من عمليات استهداف إقليم كردستان بواقع 77% من هذه عمليات الاستهداف. تقول السلطات ويقول المواطنون أن العمليات بالغالب تؤذي المواطنين، هذه عمليات تستهدف أمن واستقرار المواطنين المدنيين. والله اليوم الصبح ساعة بال26 دقيقة. أنا أمي وأبوي يعيشون هنا. أبوي مريض هم. شفنا السرير جوا مات. إي والله ساعة بال26 دقيقة خابروني، قالوا لي تعالوا وصلنا، صاير انفجار ما أعرف شنو بالسطح بالبيت هم كله. والله من جينا شفنا الأوضاع متخربطة كامل مكمل وانتو شفتوه. فمن جينا شفنا الوضع، طلعنا امي وابوي من هذا البيت. هم ناس كبار. ناس كبار. انا اصلا ابويا يعني عنده مرض سريري على السرير، بس امي يعني باقيه ما حيه بشي. منزل مدني ومنطقة مدنية وكل احنا متعجبين احنا متعجبين. هالمنطقة 5 مرة يستهدف، 5 مرة. هاي 5 مرة من 10 رمضان دا يبلش هنا الدرونات والهجوم على شيء يعني ماكو فشي، لانه هالمنطقة كلها سكني، لا اكو دوائر حكومية، لا اكو منظمات امريكية، لا اكو فشي اي شيء خارج عن قانون. هنا اللي تشوفه كله منطقة سكنية. دير بالك حسام. ولا جوري زور زيانة كجوري. لجوا. هذا منزل ثاني تعرض للاستهداف، يسكنه رجلان كبيرا السن، أحدهم مقعد على السرير. هذا ما تبقى في هذه الغرفة وفي هذا المنزل.